ملي دخلتها لداري سمحت في كوزينتي، رجعت نخدم عليها غير هي وحطيتها غير في البالكون، ما داتليش كامل بلاصة وفيها كل شيء. ال cuisinière نطيب عليها، عندي طابونه بجهة وتانيك la plaque، ريحتني الضربة واحدة. نخدم البراج، نخدم السمن، نخدم حاجب، نطيب عليه البيتزا، نطيب المطلوع، نشوي، نقلي. même اذا ما ديتيش ال four راح تخدمي بها كل شيء. كيما شفتوني لهنا راني ندير عليها واش نحب. اللي متبعيني في اليوتيوب راهم يشوفوا les vidéos اللي نحطهم. والحاجة الشابة انك تكوموندي على حساب المساحة اللي عندك، تحبيها كبيرة ولا صغيرة، تاع 4 تاع 5 تاع 6 ولا صغيرة كامل. حطيها في كوزينتك ولا في البالكو ولا في la terrasse ولا الحوش اذا عندك حوش. والحاجة الشابة انك تكملي ال four معاها، ال four يجي الصغير والمتوسط والكبير وما يحرق لكمش الماكلة. طيبوا فيه المطلوع، البيتزا، الكارنطيطه، القلب اللوز والبقلاوه، وطيبوا les gratins، حمروا فيه الدجاج، اي حاجة طيبيها طيب لكم top. فقط تعودوا عليه، واي four تكسبوه لازم تطيبوا وتعاودوا، راح يعطيكم نتيجة هايلة بعد استعمال على الاقل اسبوعين. بالنسبة لل four، اي وحده خصها four وحده تلقاوه عند مؤسسة ابو سفيان. اللي حبت طابونه وحدها تانيك، اللي حبتهم مع بعض اكيد ال prix يكون ناقص. هذه هي الصفحة تاعهم، تواصلوا معاهم، يبعثوا لجميع الولايات، وتقدروا تكوموندوا على حساب نتوما واش راكم حابين.